السلام الله عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا في الفيديو جديد، مشروع افكار جديدة. اخوتي المشروع اللي هو مشروع جميل جدا، فهمت، ومدخول ديالو 100%، انا ما نقدر نقول لك 200%. الزعزع البلدي كيتمشى مزيان، وخصوصا اخويا اختي الا شديتي واحد البليصه فيها الحركة، حركة الراجلين بزاف، شي بليصه يكونوا الناس كيمشيو ويجيو حداها بزاف، شي راس د الحومه، شي بلاصة، شي حدا شي سوق شعبي، حدا شي حي مثلا هيدا كيمشيو الناس يجيو فيه بزاف، مثلا ديال مثلا صناعي ولا تجاري كيف ما بغا يكون. المهم اخوتي هذا المشروع هذا خصكم تركزوا على البلاصة يكون فيها بنادم بزاف، وهذا المشروع راه ما كيحتاجش شي مكونات اللي كبيرة بزاف. غتحتاج ليا واحد الكروسه، الا بغيتي تخدمو في كروسه، بغيتي تخدمو في موتور triporteur تا هو راه تيخدم به، ما كان شي راه كروسه تقدر تدبر فيها بواحد 1500 حتى 3000 درهم، شي حاجة ناضيه بالضو ديالها هايده نقية كذا كذا. وبالنسبة خوتي لل matériel اللي تخدموا بهم راه واحد 500 درهم راه ديما راه لك المشروع، فهمت داكشي. المهم انت حاول ما امكن تعلم تصاوب الرايب يكون مزيون وشي حاجة qualité تكون زوينة، ركز ليا على الرايب ديالك مزيان. وهالمشروع اخوتي راه هي الجودة والنظافة. مشروع راه مشروع اللي هو خدام 200%، وما راس المال ماشي راه شي راس المال كبير، 2000 درهم، 2500 درهم، 3000 درهم ديما ريالك المشروع اخويا اختي. حاجة وحده اللي تركز عليها هي الجودة، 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 وتهلا في ال client. اكيد في البدايات الاولى ما ديماريش مزيان، عندك النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، ضرب واحد السيمانة. النهار الاول راه جيب الله التيسير، ماشي ما راه تبيع ان شاء الله، ماشي ما تبيعش، ها هو ما تخافش، ما يكونش واحد المدخول اللي هو كبير، لحقاش client يلاه كيكتشفك، client يلاه تيعرفك. راه المشروع هذا كل ما طولتي فيه وكل ما عرفوك الناس وكل ما شافوا النظافة ديالك وشافوا التهلو ديالك، راه بنادم ما تبقاش تبدل يدك مع اخويا. راه ماشي الكروسه ولا ال produit اللي كتبيع هو اللي يخدمك. انا نجي نعطيك هاد النصيحة هادي، ديرها بين ودنيك، راه اللي يخدمك هي النظافة ديالك، النظافة، النظافة وال qualité ديال السلعة اللي كتحط. ولكن ركز ليا على النظافة مزيان، النظافة وال qualité د السلعة، التعامل ديالك اخويا، التعامل ديالك راه هو راس مالك. راه كل ما تعاملتي مع الناس وكل ما كنتي واحد هيدا الانسان بشوش ومعقول، لحقاش بنادم راه كياكل الماكلة. خوتي خوتي اخوتي مزيان اللي ديروا بين ودنيكم راه هو المعقول، الماكلة كتبغي المعقول، لحقاش تمشي كتبيع ليا سبرديله ولا صباط، هي جميع البيع والشراء فيه المعقول، خص يكون فيه المعقول. ولكن الماكلة اخوتي راه كل ما كان المعقول والنظافة وحاجه طرية وحاجه زوينة وحاجه كذا، بنادم راه ما تيبقاش يبدلك. انا كيما دايما تنركز في الفيديوهات ديالي كنركز على المعقول. واخوتي وهذا المشروع هذا راه مشروع اللي هو سهل واي واحد يقدر يديرو، راه ما كتحتاجش واحد الخبرة كبيرة ولا كذا. راه دخل غير اليوتيوب، ولا ان شاء الله دابا نحط شي فيديو كيفاش انك تصاوب زعزع. دخل اليوتيوب، لو في حالة ما كنت باقي ما حطيت انا الفيديو، انت شوف من عندي فكرة وزيد قلب على راسك. كما تنقول دايما راه ما كاينش غير انا اللي كنعطي الافكار، راه ساهل في التصاويب ديالو، المكونات ديالو واحد 6 ولا 7 المكونات ساهلا انك تصاوبهم. ركز ليا على ال qualité، ركز ليا على الجودة، السلعة تكون نقية والنظافة. خوتي النظافة النظافة النظافة، انا مازال كنوصيكم بالنظافة. ها المشروع تيبغي النظافة بزاف، النظافة اي حاجة. المهم الكويسات مغسوله، الزليفات مغسوله، التعامل هايدا، حاول دير les gants في يدك مثلا باش يكونوا يدك نقيين. وخوتي وهذا المشروع راه ناجح 100%، والمدخول ديالو راك نهار على نهار اللي كتخدم المدخول ديالو كيتضاعف. راه البنادم يلاه مي كيعرفك ما كيبقاش يبدلك. وشوف ليا، دخل قلب ليا، شوف الناس كيفاش كيبيعوا، الناس كيفاش كيخدموا، الناس كيفاش كيديروا في المسائل هذه. راه مشروع اللي هو جميل جدا اخوتي، انا كنصحكم به. المشروع هذا matériel باش démarrer راه ما كيحتاجش واحد راس المال كبير، 2000 درهم démarrer، 1500 démarrer، 3000 درهم démarrer، 5000 درهم démarrer. حاجة وحده اللي غتركز، ركز ليا انا كما كنقول دايما، ركز ليا على الجودة، ركز ليا على النظافة، وركز ليا على البلاصة اللي تمشي توقف فيها، بلاصة تكون فيها الحركة. ماشي تشري ليا شي بلاصة بنادم منعدم فيها ما كيدوزش كاع وتوقف تمايا. مشي ليا للبلايص اللي فيهم الناس، البلايص اللي فيهم الحركة بزاف في البلاصة ديال اللي انت ساكن فيها، البلاصة اللي انت ساكن فيها، المدينة اللي انت عايش فيها، اكيد كاينه واحد البلايصات فيهم الناس بزاف. هذوك الناس البلاصة اللي فيها كما تنقولوا حنا الناس بزاف راه فيها البيع والشراء. وركز ليا على النظافة خوتي. وهذا مكان، وهذا الفيديو راه بسيط وانا راه كنهضر معكم spontané، ما عندي ما كنمونطي ما والو، ما حتى شي حاجة. تيبان لي الفيديو، كيبان لي المشروع، كنجي كنهضر على الفيديو عادي بحال كنهضر مع واحد صاحبي في جنبي، كما كنعطي راه النصيحة لواحد صاحبي في جنبي كنعطيها لكم انا هنا في الفيديو. راه ما كاتب ما كما تيقولوا ما حافظ ما والو، كنهضر spontané في الفيديوهات ديالي. كما تنقول انا كنصحكم النظافة. والمهم اخوتي اشتركوا في القناة ومرحبا بكم.